والله معناها sur الماتش الكل معناها هزيمه. تشوف معناها les circonstances تاع الماتش، l'arbitre نقولوا دز معاهم برشا مش شويه، surtout معناها كي تشوف زاد البونتو معناها كيفاش جاي معناها بعد ال faute اللي صارت على حمزة كاو. ما عندناش علاش باش نخجلوا، ما علينا كان نخدموا. عندنا الكاف تبدا جمعه الجاية، ان شاء الله ربي يوفقنا فيها ان شاء الله. انت اللي l'arbitre بدل نتيجة المقابله؟ Absolument oui، بدلها. Bon، الاسباب لازم عملنا شوط اول معناتها متوسط، قبلنا برشا لعب، l'Espérance ما خليناش نلعبوا، وين نفكوا الكره ما يعطيوناش الوقت باش نلعبوا مرتاحين، يعاودوا معناتها يعاودوا يفكوها فيسع. في الشوط الثاني قلنا قد ما ال score 0-0 باش يجونا المرتدات، المرتدات جاو في الشوط الثاني، اما ما عرفناش نستغلوهم. ديما choix غلط، ال passe غلطه، ال contrôle غلط. ما عندكش حق مش بيجيوك ثلاثة ولا اربعة اهداف معناتها في des contres وتضيعهم. ما تحكيت برشا على التحكيم من بكري، معناتها l'Espérance ما يسحقش باش نعاونوا، ما عاونوه برشا اليوم، ما خليناش نلعبوا تريو كامل. معناتها بكل صراحة ما يسحقوش معناتها باش يزفروا ماتش كيما هذايا. Avec un arbitrage équitable نتخيل نخرجوا باقل حاجة بنقطه، ويمكن حتى بثلاثه، خاطر l'Espérance قد ما يمشي الوقت قد ما هو باش بلغتنا الكره معناتها باش يتعرى من التالي. On les a bien eus معناتها في ال deuxième mi-temps، عندنا les contres mais كيما قلت on les a mal exploités. الامور واحنا قبل التحكيم، mais le plus important اللي شفنا des jeunes اليوم عندهم un bon niveau، عندهم une marge de progression كبيرة برشا، لازمنا نونكادريوهم على خاطر l'effectif هذا هو باش يقعد حتى ديسمبر الجاي. Donc لازم نخرجوا معناتها نقولوا احنا بلغتنا الزيت من كل ملاعبي، خاطر عندنا تو échéance Coupe d'Afrique جديدة باش تبدا من الاسبوع الجاي، ان شاء الله معناتها نحققوا الهدف اللي هو الفوز بها ان شاء الله. تشوف mi-temps كامل الحقيقة اللي جينا عليه معناها لعبنا bloc bas و contre، عملنا كل شيء. تشوف mi-temps الاول جاتنا فرصة و mi-temps الثاني جاتنا زوج فرص، ماركا بونتو فيه pourcentage كبير اللي هو faute، مش باش نقول لك هذيك هي الكره. الدقائق الاخرى ما كناش concentrés كيما يلزم. كان هذول l'équipe المكشخه حاجتها بالماتش اكثر منا. غلطنا خويا، خلصنا وكا. انا هذه حاجة خاطيتني انا، ثم عباد تحكي على l'arbitre وش باش نقول لك، ثم ما فيولو، ثم كل شيء نجم يقولوا البونت صحيح ولا غلط. كا هذيك ان شاء الله مبروك عليهم.